سلام، مرحبا بكم في قناتي أحلى الوصفات مع إنجي. هادو عينة من الصور الفيديوهات اللي في قناتي، وإذا بغيتوا تواصلوا معايا هذا الانستغرام والفيسبوك، إذا ممكن عملوا اشتراك والضغط على الجرس باش يوصلكم الجديد، وتفضلوا معايا للوصفة الجديدة اللي درتها لكم اليوم على بركة الله. اليوم كنقترح عليكم الشوكولا فيريرو روشي ورافايلو. يلا على بركة الله نبداو. غنبدا برافايلو، ويمكن ناخد واحد البسكوي بالنكهة ديال الكوكو، اي بسكوي عندكم، ولكن يكون كوفخيت. لي كوفخيت انا نوريكم كيف دايرين، ماشي بسكوي صابلي ولا هذا النوع. وكتفرستوه بيديكم. انا بلاتي هذا كناخذ لي نوازيت او البندق، شوكولا ابيض، كوكو او نواه كوكو، وكناخذ واحد نص كاس ديال كريم فريش، الكريمه سائله، نص كاس اللي غادي نديرها تسخن باش نذوب هذاك الشوكولا الابيض. البسكوي كيف قلت لكم انا طحنته، لان لقيت هذا البسكوي شويه فيه عامر ب ديك البنه ديال الكوكو اللي داخل، الزبده اللي فيه كثيره، يعني فاش نديرو بيديا كيتعجنلي في يديا، اضطريت نطحنو. والا من الاحسن الا لقيتو بسكوي اخر ما طحنوش باش يبقى كروكون وتحسوا باللذه ديال الشوكولا. انا طحنتو ما جاش صراحه كيف بغيتو يجي، كان خاصو غير باليد. ولكن هذا النوع بالضبط لقيت فيه، الا لاحظتوا راه الداخل ديالو غليظ، الحشوه غليظه شي شويه، لان فيها بزاف ديال ديك الماده اللي ديال الزبده اللي فيها النكهه ديال الكوكو كثيره، لدرجه ان فاش كان نديرو بيديا كيبدا يتعجل ليا، اضطريت نطحنو. الكريمه هي سخنتها، دابا ندير فيها الشوكولا وغادي ندوب الشوكولا فيها حتى تذوب كامله، ومن بعد غادي نديرها فوق هذاك البسكوي اللي طحنته، غنعجنو بها. وكنكرر ونقول ونعاود، البسكوي اولا الكوفخيت اللي غتلقاو، يا اما تلقاوه نوتر يعني ما فيه حتى شي نكهه مزيان، او الا لقيتو النكهه ديال الكوكو مزيان، ولكن ديروه بيديكم، ما ديروش بالميكسر. كنبقى كنعجن فيها حتى تجمع، حتى تبدا تجمع ليا في يديا، يعني ماشي ضروري ما تعجنوهاش بزاف باش ما تجيش تعجن، خصو يبقى كروكون فاش تاكلوه. انا نستمر حتى يبدا يتجمع ليا، وغادي ندير كويرات، وغندير هذاك بندق اولا نوازيت وحده درتها لداخل، وكنحط الكويرات ديالي. من بعد ما نكمل غادي نديرهم في الثلاجه تيشدوا راسهم شويه، لان فيهم هذا الشوكولا الابيض اللي ذوبته، غادي دغيا يشدوا في راسهم. غنستمر هكا كنكلكمهم حتى نكمل كلشي. دابا خرجتهم من الثلاجه، درتهم في هذا الشوكولا دابا بيضه، ذوبتها ما درت فيها حتى شي حاجه، خليتها هكاك. وكنديرو في كوكو او في نواه كوكو محكوك، جوز الهند، فوالا جوز الهند كنديرو كنكلكمو فيه هكاك وصافي، وانا غنستمر حتى ولا هكذا.
زويون ولديد. وندوزو دابا فريرو روشي. ها هو خديت هاد البسكوي، يعني اي نوع اللي تقدروه، وفرتته بيديكم. انا فرتته بيديا، خليته شويه ما طحنتوش، جا من داك شرفيع. عندي اللوز اللي قليته وهرمشته هكا، عندي الشوكولا غندوبها، عندي شوكولا ديال الدهن اي نوع عندكم، وعندي لويزات هكا قليتهم، لان درت في الاخرى البندق، هذه درت فيها لوز. غنستمر هكا كنطحنهم بيديا بحال هكا. شفتي كاين بلايص اللي باقيين غلاط، كاين بلايص اللي رقاق، ولكن احسن هكايا جا رائع كروكون من داك الشرفع. كنجمعو بالشوكولا ديال الدهن باش كنعجنو، باش كنحاول نجمعو، ماشي كنعجنو، كنحاول نجمع كل شيء. هذا كنصحكم جربوه، لذيذ بزاف بزاف بزاف. كأنه الشوكولا خديته من برا. هذا ناجح 100% بضمانتي. الاخر لذيذ زوين، ولكن المشكل ديال هذاك النوع الكوفيخات اللي درت خساره فيه. حاولوا ما تاخذوش اللي فيه هذيك الزبده الدخلانيه بزاف، يكون فيه غير النكهه اولا يكون نوتر كاع احسن، وديروه بيديكم باش تكون تحسوا به. جا بحال البسكوي العادي يعني فاش تطحن. انا كنستمر هكايا. المهم انا عطيتكم فكره على كيفاش غادي تخدموه وشنو غادي ديروا فيه، وان شاء الله ينجح معكم 100% نتوما. دابا انا درت فرشت بلاستيكه لتحت، غناخذ واحد الكميه ديال هذاك الخليط ديال البسكوي والشوكولا، وغادي نجمعوه في يديا هكايا. وغادي نغطيه بلاستيكه اخرى، نحاول نضغط عليه باش يشدوا في بعضهم، وغادي ندلكو بالمدلك. على فكرة هاد الشوكولا درتو اصلا قبل في واحد، درت 3 انواع ديال الشوكولا او اكثر، اللي ودرت هذا معاه، وبكثرت ما هو ناجح وبكثرت ما هو لذيذ عاودته مرة اخرى. فاش كندلكو هكا كناخد كاس، اي كاس، وكتقطعوا به دوائر هكا. ناخد شي حاجه باش نهز بيها هكا. كناخد عاود الشوكولا ديال الدهن، ندير شويه، وناخد لوزه او احسن تكون نوازيت الا كان احسن، وكنجمعها، كنسد عليها وكنجمعها. الا كانت عندكم نقصاتكم الدائره تقدروا تزيدوهم من جهه اخرى. مهم بحيث يكون الداخل نوتيلا او شوكولاته الدهن، وتكون لوزه في قلبه، ويكون مغطي بهذا البسكوي. انا غنستمر هكايا، كندير كويرات، ومن بعد غنحطهم في الكونجيلاتور واحد دقيقه او جوج، غيشدوا في راسهم وعاد غنخدمهم. دابا فضلت انا انني نخلي الدوائر هكا في الارض ونعمرهم لي نوتيلا او بالشوكولا ديال الدهن، ونبدا نهز بوحده بوحده ونجمعهم هكا في يدي. يعني هاد الطريقه جاتني احسن من انني نهز كل وحده بوحده.
أنا عمرتهم كاملين. دابا غادي نبدا تنهز، غنبدا نهز دابا. ندهن ايديا احسن بشويه ديال الزيت باش ما يبقاش يلصق ليا هكاك، يسهل عليا العمليه. غندير اللوز وغادي نبدا نكلكم فيه، وغادي نستمر هكا وندير كويرات ونحطهم في هذاك لو بتي بلاطو. هكا كنكلكمهم. مهم انكم تجمعوهم بالطريقه اللي ارتحيتوا فيها، غير انه يكون لداخل نوتيلا وتكون لوزه، وهذا فوق منهم البسكوي. غنديرهم دابا الكويرات ديالي يبردوا، وغادي نرجع عندكم. هاهما ولاو شادين في راسهم مزيان. دابا خديت الشوكولا من الاحسن تكون نوعيه جيده احسن، وزدت فيها هذاك اللوز اللي مهرمش. نزيد واحد الكميه بحيث انه الشوكولا كله يكون عامر باللوز احسن. قد ما تقال باللوز قد ما احسن. كيف تيجي. دابا ناخذ الكويرات ديالي وغادي نديرهم في هاد الشوكولا ونهزهم بالفرشيطه ونحطهم فوق شي حاجه اللي بغيتو، ورقه ديال الزبده اولا فحالي انا درت غير هذيك البلاستيكه اللي اصلا استعملتها فاش كنت كندلك، هي نيت اللي خليتها درتها هكاك. وغادي نديرهم كاملين حتى يبردوا، هما ما محتاجينش الثلاجه او براد او كونجيلاتور، كيبردوا تسويت لان الشوكولا طبيعيه ما فيهاش شي كريمه ولا شي حاجه، غادي تبرد بوحدها فيها غير اللوز. وكيف قلت لكم الشوكولا تكون مزيانه احسن. كتجي هاد الشوكولا زوينه ناجحه 100%، يعني جربوها. انا غنوريكم دغيا كتبرد ليا، غنكمل ونوريكم كيف جا. فوالا هي كملتها كلها. انا بحال كملتها اصلا بردات ليا تمايا، ما دخلتها ما والو. هي نتمنى انكم تجربوها وتعجبكم. ها الشكل النهائي درتها في هاد الباكي، هاد الباكي اللي عزيزه عندي. و الى ما مشتركينش ديروا اشتراك، واهلا وسهلا فيكم. نتمنى الفيديو ديالي يعجبكم، ونتمنى تكونوا استفدتوا من هاد الوصفه الزوينه الجديده. مرحبا بكم. انا كنشوف معكم هاد الفيديو وكنشهى غنمشي ناكل وحده. شكرا لكم واهلا وسهلا فيكم.